السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير، اموركم على ما يرام. رمضان مبارك سعيد، تدخل عليكم الصحة والسلامة وطول العمر باش كنتمناو ان شاء الله، ومغفرة الذنوب يا ربي وجنه النعيم يا ارحم الراحمين. donc البنات، اليوم جبتكم فيديو جديد، نهار جديد، produit جديد، كيف ما تعودتوا عليا، اللي انا نهضر لكم عليه على حسب تجربتي الشخصية كيف دائما. donc البنات، جيت نهضر لكم على هذا ال produit هذا اللي داير ضجه في les réseaux sociaux. ما عرفتش تعرفوه ولا لا. هذا البنات gloss ديال الشفتين، ويمكن كديريه حتى في الخدود. هادشي اللي كاتبين هما، mais انا ما كنديرش في الخدود، كندير غير في الشفتين ديالي. هذا البنات gloss ديال la marque Essence Electric Glow. باش نهضر لكم عليه على حسب الضجة اللي داير، انه واو، انه كي pulper الشفتين، يعني ما كينفخهم شويه، انه كيعطي واحد la couleur زوين في الشفتين، انه كيرطب لك الشفتين. donc هادشي كامل نطرقوا نشوفوا واش هادشي بصح ولا لا. ما نقدم لكم déjà ال produit كيف ما وريت لكم، هو هذا البنات، Essence Electric Glow. كيقول بان la couleur كت change البنات، couleur changeant، حيت مكتوبة بالالمانيه ولا ب l'anglais. هو ال texture ديالو بحال الماء، فهمتوا؟ gloss، كتعرفوا ال gloss العادي كنا كناخذو مع المكياج، كيكون بيض، كيكون invisible، فهمتوا؟ كيكون invisible وكدير في الشفتين كداك ال gloss اللي كتكوني باغا ديريه باش غير باش ما تخليش شنايفك زعما خاويين، زعما ما فيهم والو. هذا هو la couleur، ما كتحطيه كتجي ت appliquer في الشفتين ديالك، فهمتوا؟ après البنات، واحد 2 secondes، 3 secondes، كيبدا يجيك واحد ال couleur rose، rose، rose مفتوح، هداك ال rose مفتوح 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 ديال المفتوح، فهمتوا؟ يعني كيعطيك واحد الاشراقه في الشفتين ديالك وصافي، فهمتوا؟ انك بحال ما تكونش عندك باهته بهذا المنظور، يعني ما يكونوش شنايفك باهتين، ولا كيعطيك واحد اللمعة واحد بسيطه، ماشي داك اللمعة اللي راك معيقه. يعني بحال اللي داير بحال البنات المحجبات، ما كيبغيوش يديروا الحجاب، ما كيبغيوش يديروا المكياج داكشي، انا ننصحوا بيهم. بالنسبة لهم، وانا جاي يكون البنات اللي كيديروا الميك اب، بالنسبة لهم يعني ما كيبانش مزيان انا كيدير شي حاجة في فمك، ولا حتى البنات اللي كتبغي دير داك الروتين اليومي ديال الميك اب اللي كيكون naturel، donc حتى هو مزيان ليهم. Mais ما عجبنيش بزاف د الحوايج. اولا انه كيكونوا شنايفك زعما انهم ماشي رطبين، ما كيرطبلكش، ما كاين لا ترطيب لا والو، ما كي pulper لكش الشفتين، يكذوب. هذا ما كان. وكيقول لك هو حتى ديال les joues، يعني الحنيكات، ديريهم في الحنيكات. هو joues lèvres révélatrice de couleur pour un résultat optimal، estompez au bout des doigts sur la peau avant application du maquillage، contient de l'huile de noyau de pêche nourrissante. المهم انا قلت لكم داكشي نكتب هنا حيت شوية صعيب تقرايه، صغير بزاف وكاين plusieurs langues هنايا. هذا ما كان. donc انا هادشي الا كنت باش عاودتي ما نشريش، غير تجربه خاصه. داك الدرجة دايرين لانه واعر غزال، كي صاب لك الشفا، كينفخ لك زعما الشنايف، وكيدير لك يعطيك واحد ال couleur naturelle واعر. انا ما عجبني حتى لعبه، لا في couleur naturelle لا في texture لا حتى لعبه، والو. انا جاني بحال داك ال gloss كنت كنشري واحد المكياج، كنت كنشري ب3 دراهم، 6 ريال، 5 دراهم الا طولتي فيه. هذا هو اللي جاني انا. المهم هذا هو. انا خديتهم المانيا البنات، ما عقلتش الثمن، كنت وصيت اختي عليه تاخذوا لي ولا ما عقلت، ما حيت انا هنا في ماس ما عنديش Essence، ما عنديش هاد la marque. هاد la marque رخيصة بزاف de toute façon، كتسمى رخيصه، عندها بحال ثمن المكياج. انا ما كطربنيش بزاف هاد la marque Essence. كاين بزاف البنات كيعجبهم les mascaras ديالهم وداكشي، ما كيعجبني لا ماسكارا ديالهم لا حتى لعبه. الماسكارا ديالهم داكشي عندهم ما البنات، كاين بزاف الناس كيعجبهم les mascaras. راني déjà هضرت لكم عليه واحد الماسكارا ديال Essence في الفيديو الاولى الا كنت عقلت. باقا واحد الماسكارا درت عليها هاد l'Essence، هي كطلع لك الشفران، mais داك l'effet ديالها خفيف مع. بالمقارنة ب les mascaras اللي جربت انا من بعد، لا علاقه، لا علاقه. ملي كتكوني ما جربتي، يمكن الا كنتي ما جربتيش بزاف les mascaras وبزاف les marques اخرين تعجبك ممكن، ولكن الا جربتي des marques غلا منها و les marques معروفين عليها و les marques زعما اللي وازنين، ما يجيك غير نص غادي في داك ال mascara. De toute façon، المهم البنات، bref، نهضروا على هاد ال gloss. قلت لكم هاد ال gloss البنات، اللي بغات ما دايراه بحال ما دايرة والو، ديريه ما كيرطبلكش، كديريه بحال كما قلت، هو راه اصلا فيه l'huile de noyau de pêche nourrissante. انا ما بان لي pas nourrissante، ما كاين nourrissé لي والو البنات، غير كذوب، ما نكذبش عليكم، هادشي اللي كاين، هذا احساسي. كنديرو انا دابا في رمضان، ما حيت كتعرفي في رمضان شوية الشنايف كيبداو عندنا ينشفوا، كيبداو يوليو sèches، كتقولي ديري شي حاجة زعما خفيفة وظريفه. ما عجبنيش، بالعكس طاي كيطير حاجة اخرى، طاي كيطير. Donc البنات، mauvaise affaire داكشي اللي كيهضروا عليه في ما تثيقوش داك les الاشهارات، داك التخربيق، انا ما عجبنيش. يعجبك الا كنتي من داك النوع اللي كتبغي دير واحد الحاجة vite fait، واخا تمشي vite fait، فهمتوا؟ داكشي vite fait كيمشي vite fait، هادشي اللي كاين. كيعطيك داك ال couleur comme rose، rose clair، بحال هاد ال rose هذا، هاد ال rose هذا. هانتوما شوف، كاين هاد ال rose وكاين هاد ال rose، كيعطيك هو هاد ال rose هذا. الشنايف ديالك كيجي داك effet naturel، زعما بحال شنايفك هذاك لونهم. Mais de base mauvaise affaire. ما عرفتش انا، لانك كان شوف كان كيرطب بعدا، كديري كيرطب لك الشفتين بعدا، نقولوا شنايفك. واخا انا واخا ما يعطينيش داك la couleur، عطيني غير الترطيب ديال الشفتين، ماشي مشكل. دابا لا ترطيب لا والو، غير كديري gloss. البنات اللي كيديروا gloss في حياتهم، gloss، كديري gloss صافي، ال gloss دغيا كيمشي، يعني ما كيبقاش قابط. هذا ما كان. Donc البنات، ننصحكم به، انا ما ننصحكمش به. بالنسبة لي كشخصيتي انا ما نعاودش نشريه. انا كشخص، البنات اللي كيعجبهم هاد l'effet اللي قلت لكم، انا واخا يمشي لها، واخا ما يبقاش هاد، واخا انا كيعطي effet، يعطي effet gloss لا غير ولا اقل. Les gloss اللي كنا كنشريو مع ال make-up، maquillage، هذا هو وصافي. يعني ماشي ما تقولش انت عليه c'est ماركة زعما Essence زعما ماركة المانية معروفه، هو كان رخيص هاد الماركه. Donc هادشي اللي كاين البنات. الثمن ديالو يكون رخيص بزاف، ما عرفتش، يمكن خديتو لي بشي 3 اورو ولا 4 اورو. هي هذيك 4 اورو، يمكن 800. انا دابا نشري هذا ب 800 مغربيه، 40 درهم، لا ما نشريه. المهم هادشي اللي كاين. هاد l'effet اللي قلت لكم، انا كنت كنشري ب 4 دراهم عند مول المكياج. شوفي، 40 درهم على 4 دراهم، 4 دراهم، ما تسالوني حلوف رمضان هذا. المهم هادشي اللي كاين البنات. نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلبكم. انا كنهضر لكم spontané باش تفهموني، باش تدخلوا لي في، فهمتوا، في المعنى اللي باغا نعطيكم. هادشي اللي كاين. كنهضر معاك كبنت كنعرفها ولا كانسانه داصره معاها باش توصلكم الفكره. هادشي اللي كاين، هذا هو المور. De toute façon القناة ديالي بلا ما زعما ما نقلبوا على شي كلمات ولا شي جمل اللي هما زعما مركبين باش نوصل فكره، كنوصلكم فكرة بكل تلقائية وبكل بساطة باش توصلكم. Donc قلت لكم واحد 4 اورو Essence، خديتو انا من المانيا. انا في فرنسا ما عرفتش فين، المهم في ميز انا ما عنديش، فين كنسكن انا بعدا ما كاينش هاد la marque. ما عرفتش شي جهة اخرى، ما نعرف، حيت ما هي مدينة كبيره، راه ما عرفتش فين تكون، moyenne، لا كبيرة ما صغيره. Donc هادشي اللي كاين، قلت لكم فين لقيتو داكشي، تجربتي الشخصيه، هذا ما تسالوني. Donc البنات، لا شفتو هذا ما ننصحكمش بيه، هادشي اللي كاين. Donc après هنا البنات اللي هنا في فرنسا ولا اللي في المانيا ولا 3 اورو، 4 اورو، راه c'est rien بالنسبة لنا، راه والو. كنقول لكم انا حتى مغربيت مغربيت، انا 4 اورو هي 40 درهم. انك في المغرب تاخذي gloss كيدير هاد اللي فيه دابا 40 درهم غالي، اما هنا في فرنسا 3 اورو، 4 اورو، راه عندنا لا لا، بحال عاد قلتي 3 درهم، 4 درهم ديالنا مغربيه، فهمتوا؟ كنعطيكم زعما، حيت ما يمكنلكش تقارن الاورو مع الدرهم، لا مقارنة بالنسبة للمعيشه ديالنا هنايا. حنا 3 اورو، 4 اورو راه عندنا بحال هي 4 دراهم، فهمتوا؟ حيت المعيشة بالاورو حنا، نتوما كتعيشوا بالدرهم، فهمتوا؟ ميمكنلكش تقارني الدرهم، كتعيشي بالدرهم وتقارنيه بالاورو، لا علاقه. اللي كيقارن هكا كيعيش بخيل في حياته. ما يمكنلكش تقارني انك. 40 درهم هي 4 اورو، impossible، sinon ما تاكلي ما تشربيها في اوروبا. donc هادشي اللي كاين البنات. انا هضر لكم حتى مغربي، لان de toute façon غيكون عندكم des pages كيبيعوا هادشي ديال les marques وعاد يبيعوا لكم بهاد الثمن ديال 40 درهم، 50 درهم، فهمتوا؟ هادشي علاش وصلت لكم الفكره. mais sinon حنا انا خديت 3 دراهم، 3 اورو ولا 4 اورو وما عجبنيش، je m'en fous، فهمتوا؟ حيت 3 اورو، 4 اورو، c'est rien pour moi. هادشي اللي كاين، بغيت نوصل لكم الفكره. mais انا في المغرب، عايشه في المغرب، تقولي لي اختي خدي هذا ب 40 درهم ولا ب 50 درهم، de toute façon غيزيدوا عليكم شوية حيت ماركة المانية و transport داكشي، غيزيدوا عليكم الثمن. وتقولي لي خدي ب 50 درهم ويكون هاد l'effet هذا normal، ما كيعطيك حتى effet، ما كيزيد عليك. انا كنت كناخذ هاد l'effet هذا كما قلت لكم عندهم المكياج ب 4 دراهم، ايوا اجا ب 4 دراهم، 50 درهم، franchement. المهم باش نوصل لكم الفكرة وصافي. المهم بنات، نتمنى لكم خفيف ظريف على قلوبكم ونتمنى نكون فدتكم. السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي، bye bye.